السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد على القناه ديالي. كنتمنى انكم كاملين تكونوا بخير وعلى خير ونلقاكم هذا الفيديو بصحه جيده ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا من العنوان قريصات بليين او لا قريشلات، كل واحد شو كيسميهم. المهم نبداو بالمقادير ان شاء الله. عندنا الدقيق، تقريبا 5 ديال الكيسان ديال العنبه. هاد العبارات كله بكيسان العنبه، واخا انا عبرت بهذا الكاس هذا لانني عارفه القياس. دونك انا غادي نقول لكم حيت الفيديو مخربق شي شويه. عندي 5 ديال الكيسان ديال العنبه، عندي كاس لاروب، 5 د الكيسان ديال العنبه ديال دقيق الحلويات. عندي كاس لاروب ديال الحليب يكون دافي، كندفيه وكما كتشوفوا غنخلطو مع الخميره عندي فيها 3 المعالق صغار خميره العجين. كنخليها غير واحد 2 دقائق وكنصافي وكنخدم بها. عندنا 80 غرام ديال السكر الخشن اولا ما يعادل نصف كاس ديال العنبه. عندي كاس لاروب ديال الزيت النباتيه، وعندي 4 كاس ديال الزهر، ماء الزهر، وعندي معلقه صغيره ديال الملح، معلقه كبيره ديال النافع او اليانسون، ومعلقه كبيره ديال الزنجلان، وثلاثه المعالق صغار ديال خميره العجين كيف ما قلت لكم، وثلاثه ديال المعالق كبار ديال الزبده. هذيك هي الاخر كنجمع بها العجينه باش كتجيني رطيبه كيف ما غتشوفوا معايا في لا فيديو. ودي بيبيت شوكولا اضافيه، كل واحد شنو كيبغي يدير وسط منهم. كاين اللي كيخليهم هكا كيف ما قلت لكم حيت ما قريشلات بلديين كيجيو عاديين، انا عزيزين عليا يكون فيهم الشكلاط من الداخل. دونك كيف ما كتشوفوا كنخلط المواد السائله كاملين بهذه الطريقه. اللي عندها العجانه بصح تتعجن بالعجانه، واللي ما عندهاش تكتفي بالقصعه بحالي. دونك درت المواد السائله كامل كيف ما قلت لكم وعجنت مزيان حتى ولات يدي حالها. ما تعطوش الدق بزاف في العجينه. انا دائما كنتعصب مع العجينه كي ديال الحلويات كي ديال الخبز، دائما انا كنتعصب معاه ماشي مشكل، كنبرد فيها الغديد. دونك هنا كيف ما شفتوا كندخل الزبده شويه بشويه. كيف ما كتعرفوا الزبده كتلين اي عجين كنا اي عجين خدمناه كتلين وكتردو رطيب. انا كنديرها حتى في الخبز العادي ديال الدار. صافي كنجمع هذيك العجينه كيف ما قلت لكم عاوتاني بردت فيها الغديد. صافي وكنخليها تخمر. كنديرها في شي صحن يكون شي بول يكون هكا واسع باش تاخذ راحتها. ايوا صافي دابا غادي نبدا نقطع هذوك الكويرات الصغار. من بعد ملي غادي تخمر غادي تشوفوني غادي نقطع معكم دوك الكويرات الصغار صافي ونخدموهم ان شاء الله. ونتخطو غادي نصاوب واحد السيرو ديال البرد كيف ما كتشوفوا معايا. فيه اللفت والبصله والسكنجبير. البصله تكون حمراء البنات، بصله وحده اللي درت كبيره، اللفته درت وحده، وسكنجبير طري درت تقريبا اش نقول لكم واحد 2 طروف بحال هكاك. وعندي نص عصير ديال الحامضه كيف ما كتشوفوا العسل ضروري يكون شي عسل، شي عسل مزيان. انا هنا درت العسل ديال الاعشاب ما حارش عادي ولكن ديال الاعشاب. دونك كيف ما كتشوفوا عندي هنايا قريعه تكون معقمه. كديروا فيها البصله ديالكم وكديروا اللفت وكديروا سكنجبير، دوك العناصر كامله كتزيدوا الحامض وكديروا عليه هذاك العسل وكتخليوها في الثلاجه يومين. هاد السيرو البنات ثقوا بيا غتستغناو على السيروات ديال لا فارماسي. عرفتي مع دابا وقيت البرد ما نعاودش لكم، سورتو هذيك الكحه الناشفه عرفتي دقه بطله. وتفكروني هاد الوصفه غزاله غزاله غزاله، كتحمق وزوينه حتى للوليدات، زوينه للناس الكبار وزوينه للوليدات. سورتو الوليدات بزاف كيمرضوا اللي عندهم وليداتهم في المدرسه، راه كيمرضوا سيمانه كيكونوا بخير واحد السيمانه ويعاودوا يمرضوا. فريمون داكشي كيعيي وكيبقاو دائما كيدخلوا لي برودوي شيميك للذات ديالهم. ما فيها بس الا صوبنا لهم شي حاجه هكا صحيه في الدار. دونك كيف ما كتشوفوا درت العناصر كامله في القرعه، زدت عصير ديال الحامض وغادي نزيد العسل وغنسد عليها مزيان ونحطها في الثلاجه كيف ما قلت لكم يومين. من بعد غادي نصفي هذاك العسل نتوما غادي تشوفوا معايا. غنصفي هذاك العسل صافي كنحصل على واحد السيرو بحال اللي كيتباع في لا فارماسي، غير هو صنع طبيعي ولكن شي حاجه اللي صحيه وافيكاس. هذا هو اهم شيء انها افيكاس. وبصحه وراحه مسبقه صوبوها لوليداتكم صوبوها لريوسكم، وان شاء الله جايين وصفات كتار ان شاء الله ديال هذا البرد هذا. انا الصراحه كيقضي عليا سورتو الناس ديال الحساسيه اللي بحالي راه غادي يحسوا بيا فريمون. كندوز بيريود خايبه فاش كيدخل البرد وسورتو فاش كيدخلوا الليالي. ايوا الحمد لله على كل حال. المهم هذا السيرو هذا حاولوا تعتمدوه وجربوه وردوا عليا الخبار. فهنا كنتسنى هذاك العسل كامل يهبط باش ما يتخوش ليا داكشي باش حبس. غادي يهبط ليا هذاك العسل كامل مع دوك المكونات. عاد غادي نضيف هذاك العسل المتبقي ان شاء الله. وكما قلت لكم غنسد عليها ونحطها في الثلاجه يومين. كنأكد حطوها يومين في الثلاجه، ما تخافوا من حتى شي حاجه، غير تكون مسدوده مزيان. ومن بعد راه كتصفيو وكتحصلوا على سيرو غطرحموا لي عليه الوالدين.
الوصفة ديالنا هي جاهزة، بعد ما نزل ليا داك العسل كامل كيف ما قلت لكم ديروا العسل نوعية جيدة، حاولوا ما ديروش هذاك الحار باش ياكلوا لكم وليداتكم بحال العسل ديال الدغموس، ديروا غير ديال الزعتر، ديروا هذا الاعشاب، ديروا د الليمون، كيجي حلو وحيت اصلا فيه سكنجبير شويه حار، كاينه البصله حاره، كاين الحامض كيحمض هذاك هذاك السيرو. دونك ديروا عسل عادي وغادي تحصلوا على نتيجه جيده ان شاء الله. رجعنا للعجينه ديالنا، اي خمرات تبارك الله. هنا غادي نبدا كنكور في الكريسات ديالي. اللي عندها الميزان عرفتو لقيتو سالاو لي الحجرات، بقيت غير كنكور ونعطيه العور. المهم درت داكشي يعني ميزاني صراحه، ولكن جاوبنا نشوفوا اهم شيء هي الوصفه. هنا كنجيب الطاوه ديالي، خرجت لي تقريبا شي 12 بياسه هاد حيت درتهم كبار، هاد العجينه هادي خرجت لي شي 12 بياسه. صافي انا غنبقى كنخدم عادي، كندير كما قلت لكم عيني ميزاني. من الاحسن يكون الميزان باش كتجيبوا دوك الكويرات عبار واحد، بحال 6 غرام 5 غرام 7 غرام اللي بغيتو نتوما وكيفاش كيعجبكم. كاين اللي كيديرهم كبار، كاين اللي كيديرهم متوسطين، كاين اللي كيديرهم صغار. دونك كيفما كتشوفوا كنحاول ندخل دوك لي بيبي شوكولا وسط هذيك العجينه وكنخدم كيف ما هو واضح في لا فيديو. صافي كنعاود نخليهم يخمروا، ضروري كنأكد على هاد الكريسات كيبغيو يخمروا باش تيجيو زوينين ومفشفشين من الداخل، وراه هذيك الزبده كتعاونهم على انهم يجيو خفاف وبصحه والراحه. قدموهم في فطوركم الكوتي ديالكم ليكم ولوليداتكم. دونك نخليكم مع لا فيديو. الطريقه مهم عادي كما كتشوفوا كنحاول ندخل دوك لي بيبيت شوكولا في الداخل ديال الكريسه ديالي. وكيف ما قلت خليهم يخمروا مزيان. من الاحسن دوك الطابات خشيوهم في الفران ونساوهم، سورتو دابا كاين البرد غادي ياخذوا معكم حتى شويه ديال الوقت. صافي من بعد كنجبدهم كندهنهم بالصفر ديال البيض وزلجلان اللي غتشوفوه معايا في لا فيديو، وكندخلهم للفران اللي تيكون سخون قبل بربع ساعه. ضروري خاص الفران يكون سخون، الا كان غير دافي راه كلهم غيتشققوا لكم وما غاديش ينجحوا لكم. دونك خاصو يكون سخون ربع ساعه قبل، حتى ل 20 دقيقه على حسب الفران. الا كان عندكم ما تيسخنش مزيان حتى ل 20 دقيقه، وكتدخلوهم راه كياخذوا معكم شي 10 دقائق 8 10 دقائق ديال الطير، ما تيديوش بزاف. هادشي اللي كاين، وبصحه وراحه مسبقا، ونخليكم على فيديو. القريصات ديالنا اولا القريشلات ها هما كيف ما قلت لكم خمروا من داك الشيء. خرجوا لي هاد الطاوه هادي وثلاثه في الطاوه الثانيه، دونك واحد 12 حبه كيف ما قلت لكم هدرتهم شويه كبار. دونك يقدر هاد العبار اللي عطيتكم يخرج لكم اكثر، يقدر يخرج لكم واحد 16 بياسه بحال هكاك 18، حيت كيخمروا فريمون كيتنفخوا. هادو راه منفوخين واخا تيبانوا لكم صغيورين، ولكن الحجم اللي تنبغي الصراحه. صافي هنا كندير صفر بيضه،
مع شويه ديال الحليب كنخلطهم وكندهنهم وكندير زلجلان. هادشي اللي كندير، ما تندير لا قهوه لا حتى شي حاجه، وغادي تشوفوهم محمرين من داكشي رفيع. غير الصفر ديال البيض كيف ما كتشوفوا، مع شويه ديال الحليب، واحد المعلقه صغيره ديال الحليب وزلجنان من فوق وبالصحه والراحه. هادشي اللي كاين، وغادي ندخلهم للفران كيف ما قلت لكم 10 حتى 8 ديال الدقائق وها هما واجدين. واحد الرويحه في الدار كيخليوك كتحمق كتحسوا براسكم بحال كنتو كتصاوبوا فاش كنا صغار كنصاوبوا الحلاوي مع جداتنا فاش كيقرب العيد. هذيك هي الريحه سبحان الله العظيم اللي كنشوف فاش كنوجد هاد القرص. ديما كتفكرني في ايامات كنكونوا صغار وكنتجمعوا في دار جدانا وكنصاوبوا يا شباكيه يا حلوايه. المهم داك الاحساس هو اللي حسيت به فاش كنت كنصاوبهم نيت دابا. وهذا الشيء اللي كاين البنات، هما دخلتهم الفران الى درجه 180 بحال الكيكه فوق لتحت. هما كريساتي واجدين واحد الشكيليطه كطلع لينا كيف ما قلت لكم. اختياري الشكلاط اللي كتبغي ديروا، اللي ما كتبغيش راه هما اصلا كاين اللي ما كيديرش فيهم الشكلاط. هما اصلا زعما في الاصل ما كيدارش فيهم الشكلاط، ولكن انا كيعجبني. صافي هادشي اللي كاين البنات. هانتوما جاو محمرين، ما كنقدرش نقيسهم الا كانوا سخان. من الاحسن خليوهم تيبردوا تماما باش ما يتعجنوش ليكم. الا قسمتوهم غتلقاوهم بحال العجينه، اما الا بردوا كتلقاوهم فشفشين من الداخل، زوينين وخاويين مهويين. وبصحه وراحه. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم. ما تنساونيش بلي لايك ديالكم والتعاليق الزوينه بحالكم. اما بالنسبه للسيرو ديالنا اللي بقى في الثلاجه يومين البنات، ها هو جبدته. هضر واحد النهار اخر، واحد الصباح اخر غادي نديرو في قريعه معقمه كيف ما كتشوفوا. غادي نصفيه، يا اما تتصفيو بهذاك الدواز حيت اصلا فيه الطروفه كبار، ما غاديش يدوزو لكم. سينو انا ما عنديش شي دواز قد هاد القرعه، دونك درت هاد الصفايه هادي. غنبدا نصفيه بشويه بشويه حتى نعمر القرعه ديالي. وهو السيرو ديالنا واجد بالصحه والراحه. الله يشافي الجميع. السيرو ديالنا هو واجد. اش كتسناو تنوضوا تصايبوه؟ نتوما كي كيجي سيرو كيحمق وبنين غيعجب وليداتكم. درت لي واحد تيكيت هنايا باش حتى اللي حل عندي الثلاجه يعرف ديالاش. بالصحه والراحه، الى اللقاء.